من النار. لا لا لا. قطعت على بسام مراوي. لا لا. قطعت على بسام لا. مراوي. لا، عندي واقفه، هاي واقفه. هاي واقفه. انت لا. لا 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 لا، اترك. إيه. هاي اقطع اقطع اقطع. انا هاي. والله خطاكين، احنا لطشنا بالدين. محمد ابراهيم الشاب خليفة واني جعلهم في الارض خليفه. اي والله. احنا خالب الدين، احنا من دعانا على بسام وما قلناه، ترى هاي احنا خاطبنا جدودنا. واصلين والله. ايه. واصلين. خالي. والله. ايه. واصلين الفراج راجع. ايه خالي، دير بالك، ترى ندعى لك ونمقلك. إيه. هلا عندهم عملية باكر. انا ممطول. اي والله، عندهم عملية باكر اهلا. انا ممطول. قول له اميطك بدعوه. ادعي لي، ادعي لي، الله عليك. ها. قول له يسال الله شفاء العاجل. شفاء العاجل بجاه النبي، اي والله، الله ادعي لك يشافي كعراقي مو مريضكم. كراوي. ادعي البسام، ادعي البسام. والله يا بسام، ان شاء الله رجلك الطيب. ان شاء الله. وزنودك. على مود نرجع نشوفك من جديد. مخاطع لا تاخذ. هسه اريد انزل قطع السده مالتنا، ما حد يفوت ولا راوي، نسوي نقطة مقاطعه. تسوي لافته تدق عليها، اسمع كوكي. ايه. لافته على السده، ممنوع مرور راويين. ايه. انا وياك ابو. ايه، راح نخطها. إيه. قطعه كبيرة وننقلها على السده. شجع من دش، شجع. شجع اسمع. يقول قطر، انا قطري. اسمع. يا ولد، شجع البحديد كل عقلك، ما بيهم ملكية، ها؟ الله وكيلك مثل شنو من عقليات عندكم عمي، كعافي عاد اهشبوا. بسام، بسامنا، انت ليش ما تشجع بلدك؟ انت انا ادري. هسه ساعات ذيك اللعبه. تدخن هنا، تاكل هنا، تشرب هنا، عايش هنا. هذا شوف. ابو قال ايام حيدز عليه بسام. اسمع، نبي ابراهيم ولد بالعراق. عليه السلام، نعم. وعاش بالعراق. شرعانه شرعانه. انا ابيض ابيض من مستقبلي. على اليوم. ابيض من مستقبلي. شوكي. الله معتني بيهم. اي والله، يوميا. الله معتني بيهن. والله. طب جيت لزمي. ايه، شوف خالي زبد، خالي قمر. والله. يا خالي شكر، نعمة مبدية بالقاع. تجون بالله، هذا هم لطيف لطيف، نعم. nice nice، حلو، جميل. قول له nice nice. شنو؟ nice يعني جميل. مخاف قلب. لا والله، لا والله، لا والله. nice. ها. nice. nice. اي. nice. nice. قول له nice يا خالي. nice يا خالي، زبد يا حمد، nice يا خالي، اي والله. لا لا. لا بس هاي صرفته. خوي ابو ادريس وداوم بالمستشفى سوى، حمدكم الله على راسي، يقول تاج وبار. بس يبقى بسام بسامنا. نعم. ومن قرايبنا. ابننا ابننا. ايه، هو زوده النا. اكيد. ايه، احنا هو يبقى. اكيد اكيد. يبقى. هو يحن طبعا. إيه. يحن للبلد. ايه، انا عجبني من دنقيش عن الطبه كانت تمرق، قال يذبحون ذبح هالمرة، والله لو ما تريد دنج يخرون عليك يعني. بس حمد ربك دنجت ومرقت انت. ايه، هاي موقفك انا عندي يسوى الطبه. ممنون كلها. منك، ممنون منك، ها قلنا طول عمري ممنونين ما عندك. نشكرك ونشكر مشاعرك. اي والله. ها، لانك دنجت. نويع، بس هو مرتب. اي، انا حمسني هذا الدكتور الماسك شراعين وجلب بيهن. زين، اللعبة الجاية ويا الامارات. يا اخوي، الامارات ما بيهم. شو تقول لي؟ لا، المنتخب شو تقول لهم؟ اقول لهم هم خمسة بخبط. نعم. خمسة بخبط، اليوم مجيد طقها. اي والله. اي. إيه. عليها رباط يعني. إيه. شنو وعده؟ صامت، الرجل الباقة ذاك الكاس اليوم مجيد طقها. تمام. ايه عمي، عبالكم. قلنا عمنا مجيد. ايه، مجيد حج تاج وباج. بعد ما يلعب الى ما تنتهي البطوله. ايه. قرقور وربيناه وبالاخير تفرعن علينا ويقول علينا. إيه. خيانة لو مو خيانة؟ إيه، علي قام يتجعبك. انا معك. ايه، ايش اسمه؟ يا مسيم. مسيح جدع. اي والله. لا لا، هو ناعم. شو بدلت؟ لا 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 لا، تبقى، لا لا، ليلين قلبك. اشتغلت المشاعر. مو هي. اشتغلت المشاعر. الانسان دائما هاي الخلايا هنا الحيوانية تهيج الشعور والمشاعر. اي والله. تبقى تحن دائما، هو ابن بلدك، فما يصير يعني. بس هو ليش الحين علينا؟